بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم على قناه صحه الكروشيه. معاكم سلوى الفحام. بيسعدني وبيشرفني دايما متابعتكم ليا على القناه، وبتمنى من ربنا التوفيق في كل شيء بقدمه لكم باذن الله. النهارده ان شاء الله زي ما احنا شايفين كده هننفذ مع بعض شنطه بسيطه جدا وسهله جدا، وفي نفس الوقت شكلها جميل جدا. انا هنا استخدمت 3 الوان في الشنطه، تقدري تشتغليها بلون واحد. الخيط اللي انا استخدمته هنا هو خيط سلسله. تقدري برضه تشتغلي باي نوعيه خيط مناسبه للشنط. انا شرحت اثناء الفيديو الاطوال بالسنتيمتر، عشان لو بتشتغلي باي نوعيه خيط مختلفه يبقى الموضوع بسيط بالنسبه لك. بالنسبه هنا لابعاد الشنطه، لو قسناها هنا الطول هنا حوالي 23 سم تقريبا او 24 سم، والعرض هنا حوالي 20 سم. اتمنى ان شاء الله يكون الشنطه شكلها عجبكم، اتمنى ان شاء الله الفيديو يفيدكم. تعالوا كده نبدا ونشوف هنشتغل الشنطه دي ازاي. انا هشتغل بخيط سلسله وابره رقم 4. هنبدا بجسم الشنطه، هنعمل عقد بدايه. هشتغل 71 سلسلة. هنا اشتغلت 71 سلسلة، هنقيسهم عشان نشوف طولهم كام. هنا هنلاقي الطول حوالي 60 سنتي. طيب هنبدأ كده، نبدأ شغل من السلسلة رقم 2 هنا في اللفة الثالثة في الخلف هنا، وهنشتغل غرز حشو. أول غرزة حشو، 2 3 4 5 بالشكل ده كده، وهكمل فوق كل سلسلة هشتغل غرزة حشو. هنا أصبح عندي 70 غرزة حشو. كنا بادئين عدد سلاسل 71 سلسلة، بدأنا شغل من السلسلة رقم 2، وبالتالي هيبقى عندي 70 غرزة حشو. طولهم زي ما قلت لك بسنتيمتر 60 سنتي، عشان لو بتشتغلي بخيط يعني سميك او رفيع عن الخيط اللي انا بستخدمه، وحابه تشوفي الاطوال بسنتيمتر، فالطول السلاسل كان 60 سنتيمتر. السطر رقم 2 هرتفع سلسلة وهلف الشغل، وهبدأ اشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو. هنا انا وصلت لاخر غرزة في السطر الثاني، نشتغلها سوا. وكده خلص السطر الثاني، وتأكدي كل سطر ان عدد غرز الحشو عندك 70 غرزة حشو. طيب انت هتفضلي شغالة كده، هنرتفع السلسلة ونبدأ برضو نشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو، لغاية ما نوصل ان العرض هنا هيكون 18 سنتي. لو بتشتغلي بلون واحد بنفس اللون خلاص هتشتغلي لغاية ما يوصل العرض هنا 18 سنتي، ونبدأ نكمل مع بعض. طيب لو حابة تغيري اللون، فأنا حابة أوريكي طريقة تغيير اللون هتكون ازاي. هنا في آخر غرزة، آخر غرزة في السطر، هسحب الخيط ده كده، ولكن مش هقفل بيه بقى، هسيبه واجيب اللون اللي انا عايزه اشتغل بيه هنا، واسحبه من اللفتين دول كده. يبقى انا كده غيرت اللون، وهبدا شغل باللون الجديد. هرتفع سلسله والف الشغل، وهبدا غرزه حشو في اول غرزه حشو هنا، واكمل السطر كله غرز حشو. وطبعا خيط البدايه للون الجديد
هربطه مع خيط النهاية للون اللي انا كنت شغالة بيه بالشكل ده، وهشبك الخيط ده في ابرة وادخله كويس جدا بين الغرز، ونفس الحكاية برضو بالنسبة لخيط النهاية للون اللي انا كنت شغالة بيه. ودي طريقة تغيير اللون بكل بساطة. فانا هشتغل كده لغاية ما اوصل لعرض 18 سم ونرجع نكمل سوا ان شاء الله. انا اشتغلت قطعة مستطيلة بنفس الابعاد اللي احنا اشتغلنا بيها، وده شكلها. وهنا غيرت اشتغلت ب3 الوان، كل لون اشتغلت 8 سطور، يعني اللون البني هنا 8 سطور، الهافان 8 سطور، واللون البيج 8 سطور. لو شفنا طول القطعة المستطيلة اللي احنا اشتغلناها هنا هلاقيها، لو بدأنا هنا كده هلاقيها طولها حوالي 60 سم تقريبا، والعرض 18 سم. هنا بعد اخر غرزة اشتغلناها، خلي بالك معايا، هنا اشتغلت خلاص اخر غرزة حشو، هعمل سلسلة واسحب الخيط لفوق كده، هشبكه بقى في ابرة، هبدأ ادخل الخيط ده بين الغرز عشان اثبته واخفيه. والزيادة طبعا هقصها. كده خلصت الجزء الاول للشنطة، جسم الشنطة. تعالي نشوف بقى الجوانب هنشتغلها ازاي. عقد البداية، هبدأ واشتغل 24 سلسلة. من السلسلة رقم 2 هبتدي اشتغل غرز حشو في اللفة الثالثة. 1 2 3 4 5 أصبح عندي هنا 23 غرزة حشو. بدأنا ب 24 سلسلة، بدأنا شغل من السلسلة الثانية، فبالتالي بقى عندي 23 غرزة حشو. السطر رقم 2 هرتفع سلسلة، ألف الشغل، في أول غرزة حشو هشتغل فوقيها غرزة حشو، وابتدي أشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو. خلصنا السطر رقم 2. السطر رقم 3 هرتفع السلسلة وهبدأ شغل فوق أول غرزة حشو غرزة حشو، وفوق كل غرزة من غرز الحشو هشتغل غرزة حشو، وهشتغل بالطريقة دي 6 سطور. كده السطر الأول والتاني فاضل لي 4 سطور كمان عشان يكون الإجمالي 6 سطور من غرز الحشو. وتأكدي كل سطر إن عدد غرز الحشو 23 غرزة حشو. وده شكل الجوانب بعد ما اشتغلناها. وهشتغل قطعة تانية بنفس الأعداد وبنفس الطريقة. هنبدأ دلوقتي بقى نشبك الجوانب في الشنطة، بس في الأول حابة أعلم كده مكان التشبيك هيكون إزاي. خلي بالك معايا، هنا أنا عندي 23 غرزة حشو، وهنا 23 غرزة حشو، فيبقى عندي 46 غرزة. 46 وهنا كمان عندي 1 2 3 4 5 6 6 غرز هشبك من خلالهم، هيبقى عندي 52 غرزة حشو. يبقى أنا هشبك من خلال 52 غرزة حشو. هاجي هنا، دي أول غرزة هشبك من خلالها،
وهعد اكمل 52 غرزة واحط ايه علامة بالشكل ده كده. يبقى انا هبدأ تشبيك من هنا وهنهي التشبيك في الغرزة دي، ونفس الحكاية برضو بنفس الطريقة. هنا دي اول غرزة هنشبك من خلالها، وهعد من اول غرزة هنا 52 غرزة ونحط علامة كمان الجهة دي. هنبدأ بقى تشبيك، خلي بالك معايا. هنا هنشيل العلامة، وهبدأ هنا. أنا آخر غرزة اشتغلتها في الجوانب ما قصيتش الخيط ولا حاجة، خليت الخيط عشان هثبت من خلاله. تمام. طيب هاجي هنا الغرزة الأولى أهي، هنا اللفة الخلفية، هسحب اللفة دي كده وأعمل سلسلة. الغرزة التانية، الغرزة التانية هنا في اللفة الخلفية، والغرزة المقابلة ليها في اللفة الخلفية، وأسحب الخيط من الثلاث لفات. الغرزة رقم 3، الغرزة رقم 4 في اللفة الخلفية، والغرزة المقابلة ليها في اللفة الخلفية، وأسحب الخيط من الثلاث لفات بالشكل ده. تاني هنا بالشكل ده كده. أكمل هنا. أنا وصلت لآخر غرزة، دول كده 23 غرزة ثبتناهم أو شبكناهم في جسم الشنطة. هنيجي هنا، خلي بالك معايا، هنلف الشغل كده وهنبتدي نثبت الجزء ده من خلال 6 غرز. هنا 1 2 3 4 5 6. بالشكل ده كده. وبعدين هلف الشغل كده واكمل تثبيت. اشبك هنا 23 غرزة اللي فاضلين بالشكل ده كده. هنا نكمل اخر غرزة مع بعض. هشيل بقى العلامة، بعد اخر غرزة هسحب الخيط لفوق كده وهشبكه في ابرة، وبين الغرز هنا من الداخل هحاول اثبته بين الغرز كويس جدا واخفيه. وبنفس الطريقة اللي ثبتنا بيها الجانب الاول
هنشبك الجانب التاني، وده شكل الجوانب بعد ما شبكناها في الشنطة. محتاجين بقى نشوف هنقفل الشنطة ازاي. هنا انا هستخدم القفل ده، تقدري طبعا تستخدمي اي قفل انت عاوزاه. نبدأ هنا نفك المسامير. هنا نحاول نوصل الجزء ده كده. بالشكل ده نبدأ نركب المسامير تاني. بالشكل ده كده. تمام كده، وده شكل الشنطة بعد ما خلصناها. هنا احنا ركبنا في الجوانب حلقات سهلة الفتح زي ما احنا شايفين كده، عشان اقدر من خلالها نركب ايد للشنطة. طبعا تقدري تستخدمي اي ايد مناسبة للشنطة، ممكن ايد جلد، ايد سلسلة زي كده، او كمان ممكن ايد تشتغليها بنفس نوعية الخيط وتشبكيها في الحلقات بكل بساطة. اتمنى ان شاء الله تكون الشنطة النهاردة عجبتكم. شكرا، ونتقابل باذن الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.